شوفي سعدية، ما اشتريلك هذا التليفون، قطنه وشيليها من اذنك. حبيبي ليش هيك يحسوني؟ قابل هاي جيراننا ام حمودي احسن مني؟ مو هذا قصدي يا عيوني يا سعودة، بس هذا التليفون اللي عندك ما تقولي لي شبيه؟ ما بيشي حسوني، ما بيشي، بس الموديل اللي نازل هسه بيه كل شي وكلاشي، يعني بيه واتساب وفايبر هذا اللي يلعلع، والنوبة هذا التانجو نقل حي ومباشر. اذا ذني صارن كلن جويدك، لا هواية راح ارجع للبيت والقى العشا جاهز يابا. يابا يا حكاية، رجع لمكانك. ادري انت صح زعلان، بس ردت اراضيك. ليش انت قاسي وياي؟ ما ترحم شبيك؟